سونا أدركونا. إحنا محتاجين فتح إسلامي من أول وجديد. اللي بيحصل ده حرام، وأنا واحدة ست لساني طويل وما بعرفش أسكت على حاجة. أصل أنا دقة قديمة، أعمل إيه طيب؟ أنا والله دقة قديمة. أنا صحيح سني صغنن، بس دقة قديمة، أعمل إيه؟ يعني أنا دلوقتي أسكت على الترند اللي حاصل دلوقتي، أعمل إيه؟ قولوا لي أعمل إيه؟ يعني أنا دلوقتي كل شوية أفتح حاجة، ألاقي واحد ومراته مصورين نفسهم وحاطين شمعة على الترابيزة وعاملين جو رومانتيكي، يعني قال وبعدين يعني مراته بتفاجئه وهو مش عارف انها عامله له الكلام دوت، يعني بيمثلوا علينا وكده، يضحكوا علينا ان هم عاملين جو رومانتيكي وبتاع، وكل تفاصيل الشقه باينه، وهي طالعه بالبيجامه من الاوضه وهو طالع بالروب من الحمام. وقال يعني بتفاجئوا ان هو الراجل كان في الحمام بقى ومش عارف ان هي محضره له جو رومانسي وكده، وبعدين بيطلع من الحمام بالروب وبيشر ميه، والهانم طالعه بالبيجامه من اوضه النوم. ده ترند، ترند اقسم بالله وفي مصر. تخيلوا المنظر عامل ازاي وهو طالع من الحمام بالروب، دي شمبر، والهانم طالعه بالبيجامه القصيره والبنطلون اللي محزق والملزق. وفجاه بيتفاجئ الزوج بان مراته عامله له عشاء رومانسي وشمع رومانتيكي. وفجاه الزوج يا عيني كانه شوف زوجته لاول مره، يجري ويروح حاضنها قدام الكاميرات، ويلف بيها الشقه، يلف بيها الشقه ويحضنها بالبيجامه بتاعه النوم قدام كل الناس وبيصور عادي يعني. وبرضه المَيّة بتنقّط منّه يا عيني لإنه لسه طالع من الحمّام ما لحقش يتنشّف الراجل. وكل ده طبعًا هي مفاجأة بالنسبة للزوج، يعني مش عارف. فيعني إيه ده بقى إن شاء الله، يعني حد يقول لي إيه ده، والنبي حد يقول لي إيه ده علشان إيه. أنا لساني طويل والله، أنا ما باعرفش أسكت، أنا واحدة كده، يعني أمّا باشوف حاجة زي كده، أنا عاملة القناة دي مخصوص عشان كده، إن بيقلّدوا بعض. يعني أقلب النهارده على كذا حاجة فيديو، يعني أتفرّج على الفيديوهات عادي. يعني واحد رخم هييجي يقول لي: "طَب أنتِ بتتفرّجي ليه ما تتفرّجيش عليهم، سيبي كل واحد حُر." التعليق اللي بيشِل ده، ما كل واحد يعمل اللي هو عايزه، كل واحد يعمل اللي هو عايزه في بيته، وهو مقفول عليه بابه، مش قدّام الناس ويصوّر نَفْسه. الحاجات دي بتتعمل بين الناس، يعني في البيوت وهي مقفولة، في البيوت وهي مقفولة، مش قدّامِك. مش هاصوّر نَفْسي وأنزّل الفيديو للناس العالم كُلّه يتفرّج عليّا وأنا باعمل كده مع مراتي. إحنا وصلنا لدرجة وحشة أوي، أوي من الدناءة والقرف والسفالة. يعني إيه يعني؟ إزاي كده؟ بنقلد الغرب يعني والّا بنعمل إيه طيب؟ حد يفهّمني. طب يعني بلاش الtrend المهبب ده. أقول لكم حاجة تانية، أنا ذنبي إيه أتفرّج على واحدة قاعدة بتحشي محشي في الأرض؟ يعني واحدة جايبة حلة محشي كرنب الساعة 01:30 وقاعدة بتحشيها، أتفرّج عليها ليه؟ إيه المحتوى، إيه المفيد؟ إيه المفيد في واحدة جايبة خضار من السوق وبتفضّي شنط الخضار في الأرض وتفرّجنا على القرنبيط والكرنب والطماطم والبطاطس؟ ما إحنا كُلّنا بنشتري خضار من السوق عادي. إيه الجديد؟ إيه الجديد؟ أنا باعمل محشي ده كل يومين، أنا عيالي كرهوا المحشي. إيه المفيد إن واحدة تطلع تعمل حلة محشي وتفضّيها قدّام الناس؟ فهّموني إيه الجديد في كده، إيه المحتويات دي وإيه الناس اللي بتطبّل؟ يعني كُلّ كوم والناس اللي بتطبّل لهم كوم تاني. يعني الناس اللي بتطلع تقول لهم ده أنتم حلوين، ده أنتم عسل، ده أنتم قمر، ده أنتم مش عارفة إيه، ده أنتم إيه. يا جماعة فين المحتويات؟ إحنا بنشجّع إيه؟ بنشجّع إيه والمصحف؟ أنا خلاص هاتنقط. إحنا كلّنا عايشين حياتنا بنطبخ عادي وبنسوّق وبنعمل كل حاجة، ما فيش الكلام ده ما فيهوش جديد عشان نقعد نتفرّج عليه. ومع إن في ناس بتعمل محتويات تحفة، تحفة. ينفع كده اتعصبت؟ يعني بجد والله العظيم أنا مش باتكلّم على نَفْسي، وأنا مش باتفرّج على الناس دي، بس يعني أنا باقلِّب بالصدفة باشوف زيي زي كل الناس، بس باتخض من كمية المشاهدات. باتخض، باتخض إن أنا ألاقي فيديو ما لوش أي 30 لازمة مثلًا. يعني واحدة طالعة بتاكل مثلًا، يعني واحدة طالعة بتاكل، أم فلانة والّا أم علانة والّا أم ترتانة، ألاقي نسبة المشاهدة في الفيديو بتاعها معدية مثلًا في ربع ساعة 30، 40 ألف مشاهدة مثلًا، في ربع ساعة، وهي مجرد إنها واقفة بتاكل فسيخة مثلًا، أو مجرد إن هي والله العظيم، لمجرد إنها واقفة، إن واحدة بتاكل، أو واحدة مسوية حلة محشي كده وبتقلبها وبتفضّيها وبتفرّج الناس على المحشي اللي ما حدش بيعمله في العالم العربي غيرها. يعني إيه نسبة المشاهدات الفظيعة على التفاهة. والله العظيم في محتويات بتتقدّم أقسم بالله، في ناس بتقدّم محتويات تحفة، ما حدش بيبُص لها ولا بيسأل فيها. في ناس بتقدّم محتويات قرآن، في ناس بتعمل محتويات للأطفال حلوة أوي، ما حدش بيسأل فيها ولا بيعبّرها خالص.
ليه بنجري ورا الهيافة وبنشجعها؟ ليه بنجري ورا التفاهة؟ ليه بنطبل للناس اللي ملهاش أي لازمة؟ أنا أول مرة أعمل فيديوهين في يوم واحد. ليه؟ لأن بجد اتنقطت. أنا الترند بتاع اللي أنا قلت لكم عليه في الأول ده، بتاع الراجل ومراته، ده في معمول كتير قوي، معمول كتير ورجاله. يعني أنا مش فاهمة دول ما عندهمش ريحة النخوة؟ أنا بتفرج على بيتك، على تلاجتك، على كنبتك، على سريرك، على بيتك حتة حتة. البيوت اللي ما كانش حد يعرف عنها حاجة بقت بتتعرض كلها على الملأ. بتفرج على كل حاجة. أنا شايفة تفاصيل شقة كاملة وأنا قاعدة على كنبتي بتفرج على واحد ومراته وهما بيعملوا كده. إزاي؟ بس كلمة أخيرة بس، أرد على واحدة كانت بتقول لي في التعليقات: أنتِ بتعملي الفيديوهات دي عشان تلمي فلوس من التعليقات. أقسم بالله أنا ما أعرف إيه الفلوس من التعليقات دي، أنا ما أعرفش يعني إيه. يعني ما أعرفش إن التعليقات بتجيب فلوس أساسًا. أنا القناة بتاعتي عليها 400 مشترك يعني أنا القناة عليها 400 مشترك، يبقى فلوس إيه اللي أنا خدتها وتعليقات إيه اللي باخد عليها فلوس؟ يعني المفروض إن القناة ليها شروط معينة. كتير أوي، لسه بدري أوي عشان أقدر أستحقها. طب يا أختي، يا ريت المشتركين يزيدوا، يعني أنا يعني أشحت زي اللي بيشحتوا؟ أقول لِك يعني والله يا أختي، يعني لو القناة بتجيب فلوس أنا كان زماني اشتريت تلفزيون جديد، أنا كان زماني عملت عملية لابني مثلًا، في رجليه أي حاجة. يعني أنا أقول لِك إيه، أنا القناة عليها 400 مشترك، 400 مشترك ده يدّيني فلوس؟ مش ممكن طبعًا. شدّوا حيلكم واشتركوا لي في القناة واتفرّجوا على المحتوى بتاعي، بس. ده اللي أنا عايزة أقوله. مش عاجبكم محتوايا ما تتفرّجوش، بس كده خلاص. اللي دقة قديمة زي حالاتي وما بيعجبوش العجب، ييجي يشترك في القناة، بس كده. أنا واحدة لسه عندي 38 سَنة، بس أنا عايشة في زمن قديم، ودايمًا ما باحبش الحلال الماء ولا باحب الحاجات اللي بتحصل اليومين دول، يعني باقلد الغرب. عشان كده باطلع أنتقدها في القناة بتاعتي. اللي عاجبه المحتوى بتاعي أهلًا وسهلًا يشترك في القناة، على راسي من فوق، ويتفاعل معايا. اللي مش عاجبه خلاص يروح يتفرّج على الفيديوهات التانية اللي أنا قُلت عليها. خلاص كده. الفيديو طوّل المرّة دي، معلش أنا آسفة. خلص كلامي. قولوا لي رأيكم في اللي بيحصل دلوقتي على السوشيال ميديا وفي الترند المهبب اللي طالع. تصبحوا على ألف خير، وأنا آسفة إني طوّلت في الفيديو، معلش. سلام.